اهلا بيكم مرة تانية. لو انت موظف وسألتك انت بتشتغل كام ساعة في اليوم، في الغالب ردك هيكون 8 ساعات، وهو ده متوسط عدد ساعات العمل حوالين العالم. بس الوضع ما كانش كده زمان. متوسط ساعات العمل في القرن ال 18 ومع بداية الثورة الصناعية كان حوالي 16 ساعة في اليوم، لحد ما بدأت حركات عمالية وفكرية كتير تطلب ان ساعات العمل يتم تخفيضها. ومن اشهر المفكرين اللي نادوا بتقليل ساعات العمل كان المفكر روبرت اوين، واللي كان شعاره 8 ساعات شغل 8 ساعات مرح و8 ساعات راحة. والحقيقة ان الحركة دي ما قدرتش تنفذ اهدافها على طول، واحتاجت حوالي 100 سنة عشان الشركات تبتدي تقتنع بالكلام ده. ومن اوائل الشركات اللي نفذت الفكرة دي كانت شركة فورد الامريكية، واللي قللت ساعات العمل عشان تكون 8 ساعات بس، وكمان ضعفت للموظفين رواتبهم. وبعد كده شركة فورد تعلن ولأول مرة ان تقليل ساعات العمل ما كانش سبب في ضعف الانتاجية، بالعكس الانتاجية في الوقت ده زادت حتى مع تقليل ساعات العمل. بس تفتكر فكرة اوين بان ساعات العمل تكون 8 ساعات بس في اليوم هي افضل حاجة؟ في سنة 2013 وبعد ما أندرو بوير استلم زمام شركة رويس ليزر من أبوه وبقى هو المدير التنفيذي للشركة المتخصصة في المصنوعات الجلدية، لاحظ إن أداء الموظفين ما كانش أفضل حاجة. وعلى غير المتوقع بدل ما يقرر يعصرهم عشان يجيب آخرهم على أساس إن هم نص ليمونة، بوير يقرر يعمل حاجة مختلفة ويخفض ساعات عمل الموظفين من 10 و11 ساعة عمل ل7 ساعات عمل بس في اليوم، وده بدون ما يجي ناحية أي مزايا مالية للموظفين. وكانت النتيجة ان في خلال فترة قليلة جدا انتاجية الموظفين زادت بحوالي 15%. وبخلاف الانتاجية اللي زادت والاستفادة اللي عادت على بوير وشركته، الموظفين كانوا سعداء بالفكرة جدا وحسوا قد ايه مكان العمل بيقدرهم. والحقيقة ان الامر مش صدفة، بالعكس الانتاجية بتتناسب بشكل عكسي مع ساعات العمل الطويلة. يعني كل ما ساعات العمل زادت كل ما الانتاجية هتقل. وخليني اقول لك ان في دراسة عملتها منظمة التعاون الاقتصادي والتنمية ونشرتها مجلة الايكونومست سنة 2015، أكدت الدراسة دي تناسب الإنتاجية بشكل عكسي مع طول ساعات العمل. سنة 2017 لاسيرينجانس رائد أعمال ألماني والمدير التنفيذي لشركة رينجانس ديجيتال إنيبولر قرر يخوض تجربة مختلفة، وهو تخفيض ساعات العمل ل5 ساعات في اليوم 5 أيام في الأسبوع. وطبعا مش هيجي ناحية المزايا المالية أو رواتب الموظفين. والتجربة دي نقلها في كتاب سماه ثورة العمل ل5 ساعات. 5 عليك الصراحة. والأمر في البداية كان على سبيل التجربة لمدة سنة، وعشان تكون التجربة واقعية قرر رينجانس انه يحط شوية شروط عشان يقدر ينجح تجربته، زي انه يقلل من اي حاجة كانت بتضيع وقت الموظفين، ومنها تقليل وقت الاجتماعات عن طريق الدخول المباشر في موضوع الاجتماعات بدون اي خطابات او انشاء. وده من مبدأ ادخل في الموضوع على طول، مش عايزين رغي كتير. كمان اتفق مع الموظفين ان هم يبصوا على الايميل مرتين بس في اليوم، مش كل شوية هنسيب اللي في ايدينا وندوس سند اند ريسيف. وكانت النتائج مبهرة، زي ان الموظفين بقى عندهم احساس كبير بالرضا، وخاصة اللي كانوا منهم متجوزين بقى يرجعوا لبيوتهم بدري كل يوم 3 ساعات ويقضوا وقت اطول مع عائلاتهم. طبعا انت لو تنفذت حاجه زي كده هنا هتقضي ال3 ساعات في البلاي ستيشن. وكمان لاحظ ان العلاقه بين الموظفين بقت افضل والانتاجيه في الوقت ده زادت. بس طبعا محدش يقدر يقول ان الدنيا كانت وردي، في مشكلات بالفعل ظهرت اثناء التجربه، وخاصه لما كان بيبقى فيه غيابات كتير بين الموظفين لاسباب شخصيه او مرضيه. بس المحصله كانت ايجابيه، وده اللي خلى الشركه تحول التجربه اللي كانت مفروض تستمر لمدة سنة لنظام عمل دايم. كده يبقى معانا ايه؟ كده معانا امريكا ومعانا المانيا. نروح على ايسلندا بقى عشان نبقى حزمنا الكوكب، واللي عمل فيها مركز اتونيمي البريطاني دراسة على 2500 موظف، واللي اتقلصت عدد ساعات عملهم من اكتر من 40 ساعة في الاسبوع عشان تكون اقل من 35 ساعة في الاسبوع. يعني حاجة كده في المتوسط 7 ساعات عمل في اليوم او اقل. والمثير للدهشة ان الدراسة اكدت ان كل الموظفين في كل المستويات انتاجيتهم ما قلتش، بالعكس في بعض القطاعات الانتاجيه فيها زادت. وبعد التجربه دي النقابات العماليه في ايسلندا طلبت ان وقت العمل يتم تقليصه عشان يكون 35 ساعه في الاسبوع او اقل. وبالفعل في الوقت اللي بتشوف فيه الحلقه دي تقريبا 86% من الموظفين في ايسلندا بيشتغلوا 35 ساعه في الاسبوع او اقل، مع العلم ان المرتبات والمزايا الماليه محدش جه ناحيتها. ثم هو احنا بنروح بعيد ليه؟ احنا البلاد العربيه والاسلاميه لينا تجربه سنويه مع تخفيض ساعات العمل تقريبا
تقريبا 2 ل 3 ساعات بيتم تخفيضهم كل يوم، والتخفيض ده بيتم بشكل سنوي في شهر رمضان. وعلى الرغم ان مفيش احصائيات بتوضح الانتاجيه خلال شهر رمضان، بس اعاده التجربه بشكل سنوي بيدل على ان الانتاجيه مش بتتاثر، والا اصحاب الاعمال ما كانوش قرروها كل سنه. وخلينا نتفق ان تقليل ساعات العمل بيعود بالنفع على العمال وعلى اصحاب الاعمال. فزي ما قلنا ساعات عمل اقل دايما هتساوي انتاجيه افضل. بس في فوائد تانية. في دراسه اتعملت على ممرضات سويديات اتخفضت ساعات عملهم من 40 ساعه في الاسبوع ل 35 ساعه، ثبت فيها ان معدل الاجازات المرضي قل بشكل ملحوظ، وبالتالي قلت التعويضات اللي بيتم دفعها للممرضات دي في حاله الاجازات المرضيه. كمان نسبه الاستقالات قلت بشكل ملحوظ، وبكده اصحاب الاعمال وفروا المبالغ الماليه اللي بتستنفذ في عمليه استبدال الموظفين المستقلين، زي الاعلان عن موظف جديد وتكلفه التدريب والتجهيز للعمل. كمان المبالغ اللي بيتم دفعها كاضافي للموظفين اللي بيشيلوا شغل الموظف المستقيل. طبعا مصاريف التشغيل هتقل كمان بشكل ملحوظ، زي المصاريف اللي بتدفع على الكهرباء والميه واشتراكات الانترنت. بص، هو الموضوع كله فوائد الصراحه، بس محدش عارف امتى هيبقى متعمم في كوكبنا اللطيف اللي احنا عايشين فيه ده. وخاصه ان احنا بعد 200 سنه من الثوره الصناعيه بنشوف اعلانات في مصر لعمال انتاج او افراد امن المده بتزيد عن 12 ساعه في اليوم. فقول لي بقى ازاي صاحب عمل زي ده هتقدر تقنعه انه عشان يشغل موظفين 6 او 7 ساعات في اليوم ده هيكون افضل ليه وليهم؟ اللي عايز اقوله ان في بدايه الثوره الصناعيه كان الطبيعي ان الموظف بيشتغل 16 ساعه في اليوم، وفكره اوين وحركات الدفاع عن العمال في انهم يشتغلوا 8 ساعات بس كانت مجرد افكار لناس عايزه تتدلع، او ده اللي كان شايفه اصحاب الاعمال. بس مع التجربه ثبت ان الشغل 8 ساعات بس في اليوم كان افضل لكل الاطراف. ممكن تكون الحركات اللي بتحصل دلوقتي واللي بتنادي بتقليص ساعات العمل ل6 ساعات في اليوم تثبت صحتها في المستقبل وتكون هي الاساس، ويرجع احفادنا في المستقبل يسألوا باستغراب هما ازاي كانوا بيشتغلوا 8 ساعات في اليوم. انا كده خلصت كلامي، وفي اخر الحلقة ليكم عندي سؤال. تفتكر ايه هي ساعات العمل المثالية؟ هستنى كل اجاباتكم في التعليقات. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش اللايك والشير، ولو حابين تشوفونا تاني اشتركوا في القناة. سلام.